جي كراكي واحد النهار وصافي قلت اوكي كوبل وبدينا زعما فريمون كنعيشو. سي ابري ما ولدت ايناس، ما بقيتيهم مصاحبين، شحال ما بقيتيهم مخطوبين، اون فوا كتزوجوا عاد كتبان لكم لا بيرسون. سلام بنات، غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. الموضوع اللي غادي يكون هو لا في دو كوبل ولا لو كوبل. في هذا الكتيب هذا مقيده فيه لي بوين اللي سولتوني عليهم، دونك حطيت لا واحد لا بوكس كيسيون في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زاويه اوفيسيال، غادي نخلي لكم هنايا اي قيد النقط اللي غنهضروا عليهم. كاين واحد جوج المواضيع اللي جاو بزاف، وهاد جوج مواضيع فايت لي طرقت ليهم في الفيديوهات اللي فاتوا. اول واحد اللي هو لارجون دون لو كوبل، ولا كيفاش نجيرو الفلوس ديالنا ملي تكون انت خدامه وراجل خدام، ولا ملي تكوني انت ما خداماش وراجل خدام. بريف دونك هادشي كامل غنخلي لكم لا فيديو هنايا في الاي، غادي تبان لكم اي غادي تكون في صندوق الوصف. الموضوع الثاني واللي سولتوني عليه بزاف هو لا روتين دون لو كوبل، ولا كيفاش نحاربوا الملل في لو كوبل ديالنا، وتا هذا موضوع اللي فايت لي طرقت له، وغادي نخلي لكم حتى هي هنايا في الاي، وغتلقاوها لتحت في صندوق الوصف. دونك سولتوني وقلتيو لي ليلى بالنسبه ليك شنو هما لي برينسيپ فوندامونتون ديال لو كوبل. اول حاجه واللي باغيه نقول لكم سي كو انا هاد الاراء اللي هادشي اللي غادي نقول لكم سي راي شخصي ديالي افيك ليكسبيريونس صغيره ديالي، وشاك كل واحد فينا عنده التجربه ديالو في الحياه. دونك انا كنشارك معكم رايي اترافير مون اكسبيريونس، الاكسبيريونس نتاع الناس اللي شفت قبالتي. مهم كنتشارك معكم ليلى، دونك والاراء تختلف بيان سور، ولا كان ما عندكمش معايا نفس الراي ولا شي حاجه، المهم كلشي يناقش. دونك اون كومونتير ناقشوا معايا لي بوين ديالكم. اون بليس دو سا حنا ما هنايا كاملين الا باش نتعلموا من بعضياتنا. الا جيت نقول لكم شنو هما لي برينسيپ فوندامونتو ديال لو كوبل، اول حاجه هي لا كومونيكاسيون. وملي كنقول لا كومونيكاسيون سي با جوست انك تهضروا على مسلسل اللي كتفوت على المسلسلات، مي تهضروا ديك الهضره نتاع غير هضره بحال تهضري نيمبورط افيك نيمبورط كي. نو سي با سا لا كومونيكاسيون. بور موا لا كومونيكاسيون هو انه انتي تعبري على لي زيموسيون ديالك، على تو سكي نون فيربال تقدي انتي تقوليه لديك لا بيرسون. دونك ملي غادي تعبري له على الحاجات اللي كي تو رون تريست، الحاجات اللي ما كيعجبوكش، الحاجات اللي كيعصبوك، دونك كتعطي ان بتي بو لا كلي ديك الشخص الاخر انه يفهمك، اي دوكو غتولي عندكم اون كومونيكاسيون. النقطه الثانيه هي لا طوندريس والحنان، سيتادير انك تو بو ريكونفورتي ديك لا بيرسون، يمكن لك تحسيها بانك حداها، كو سو سوا بكلمه زوينه، كو سو سوا بدي جيست زوينين. باغ اكزومبل راجل كيبغي ملي فيق الصباح توجدي له الفطور، تو لو في با توجور مي دي فوا تو لو في باغ طوندريس بور مونطري طون انتيري. دونك سا هذا سي ان دوزيام بوين. النقطه الثالثه وهي لا سيكسواليتي، اي لا ما غاديش ندخل بزاف في هذا الموضوع هذا، مي غنقول سي كو خاص تكون اون ريلاسيون سيكسويل ايبانوي pour les deux partenaires. Et quand je dis deux كنسطر عليها pas juste l'homme mais la femme aussi. النقطة الرابعة هي انهم يكونوا عندهم دي بروجي كومان، اهداف، مشاريع مشتركة اللي كتكون اهداف مشتركة. تكون عندنا دار، نولدوا وليدات، نديروا ان بروجي انصامبل. المهم تكون داكشي هما بجوج بهم داخلين، انه ملي كتكوني بحال دابا في اون باركيت ولا شي حاجة غير واحد اللي كي هذا سا مارش با، ملي كتكونوا جوج راك vous avancez plus vite. وهنا غادي نجي السؤال تاع كيفاش كانت لا بروميير اني دو مارياج. انا بحكم تجربتي بروميير اني دوزيام اني دو مارياج كانوا عادي، لان العام الاول ديال الزواج كانت لا ريلاسيون ا ديستانس، ا سافوار كو في ديك الوقيته راه ما كانش واتساب، كنا سكايب، كنا كنهضروا بسكايب بالليل، اي كان يلاه فيبر. دونك اللي عاقل على فيبر يكتب لي اون كومونتير هنايا شنو هو كيفاش كان اللون ديال اللوغو ديالو. هكا كيفاش داز العام الاول. العام الثاني هو العام اللي جيت لهنايا لبلجيكا، مي راكم عارفين في عام ملي يلاه كتجي وكتكوني حبله، وكنقول لكم دائما كنت عطيها غير النعاس. دونك موا جيري ديك بدات ديك لا في دو كوبل وبدينا زعما فريمون كنعيشو سي ابري ما ولدت ايناس، سي من بعد الولاده تو سامبلومون عاد ولات ديك اون في دو كوبل، اون في دو فامي. وهنا غادي نجيو عاوتاني النقطه اللي من بعد هي كيفاش تعرفي هاد شريك الحياه ديالك، كيفاش ما يتبدلش عليك، كيفاش جو سي با كوا. ما يمكنكم تعرفوا الواحد حتى تعاشروه، شحال ما بقيتيهم مصاحبين، شحال ما بقيتيهم مخطوبين، اون فوا كتزوجوا عاد كتبان لكم لا بيرسون. واحد الوقت تكونوا مخطوبين ولا مصاحبين كتكوني تالمون باغيه ديك لا بيرسون كو ما كيكونوش كيبانوا لك واحد سيغتان ديفو، ما تيكونوش كيبانوا.
مي اون فوا ملي كتعيشي معاه وكتبقاي كتشوفيه بالنهار وبالليل عاد كيبداو كيبانوك لي بوين. مي هنايا فين تي توا دو دير ولا باسكو جو مي دي انا قلت انا جو سوي با بارفيت، شاكان دير كل واحد فينا عنده لي ديفو ديالو، دونك كنحاولوا نتعايشوا مع كل واحد ونفهموا ديك لا بيرسون. بوتيتر حنا كيبان لنا ان ديفو مي هو بوتيتر سي جوست ان مانك دو كومونيكاسيون، شي ايده اللي هو ما وصلهاش. دونك بحال دابا تيكون كونط اوني فرستري تيكونوا فرستري راه تنكونوا معصبين. وهنا غنجيو عاوتاني نقطه واحده اخرى تاع العصب مي هادي غنهضروا عليها من بعد. تيكونوا معصبين دونك كنا نديروا اون رياكسيون اللي ما تعجبني، تقولي مالو دائما كيدير هكا، مالو دائما كيفعل هكا. بوتيتر باسكو من الاول ملي نجيو نرجعوا نتاع لا كومونيكاسيون ما كتكونش كاينه في لو كوبل. دونك نحاولوا نفهموا شاك جيست، شاك شي حاجه علاش دارت اي كومون فير، شنو خاصنا نديرو باش نيفيتو اننا نعاودو نوصلوا له، هي بالهضره. وهنا غنجيو على لي كونفلي، وهاد النقطه هادي قلتي لي كيفاش مكننا نجيريو الدبازات ديالنا في لو كوبل. كاينين جوج حاجات. اول حاجه ملي كدابز انت وراجلك تبقى ما بينك وبين راجلك، حتى الا كانوا ولادك ما يحضروش عليها كان احسن. سيتادير ما تعاوديها لا لباباك لماماك لا لطابي الفامي لا لخوتك لا حتى شي حاجه. يمكن لك تعاودي من بعد، عرفتي راه ديك النهار راه شنو وقع لي وفين وصلنا وشنو درنا وشنو فعلنا، مي في لو مومون سا سير ريان. لانه بحال دابا انا كانسانه ما تنكونش محتاجه انه منين نعاود لشي واحد يجي يقول لي راه دار لك وفعل لك وعلاش خليتيه وعلاش هذاك. نو، ما بغيتش نسمع يزيد يسخني. نو، كنبغي نسمع راسي ونفكر علاش دارت هادي وعلاش هادي وعلاش هادي. اي هنا فاش قلت لكم ما تقولوش لانه نو بارون راه كيخافوا علينا، راه حنا هما الاولى. جو با انه يمكن ماما غادي تجي معايا وانا غلطه ولا نو، سي با سا، مي سا جو ريست بنتها، فهمتي؟ ديك لا سونساسيون. دونك انت كتبقاي بنتها ولا هو كيبقى ولدها وانت راكي بنت الناس ولد الناس، فهمتيني؟ دونك من الاحسن لي بروبليم فاميليو ولا لي سوسي اونتر لو كوبل يجيريهم الراجل والمراه، ما يسيقوش حتى شي واحد الخبر، حيت في التالي شنو كيوقع؟ انت كتصالحي انت وياه وكتعيشوا الحياه، مي واحد اخرين من اللور مساكن راه مازال دماغهم خدام، ايوا يعلم الله شنو داروا، عيبك ما يمشيو يكونوا عارفين يدابزوا فحال ديك النوبه، ياك ما هذا ياك ما هذا. دونك هذا سي ان بوين اللي نزولو. الحاجه الثانيه بالنسبه للدباز نتاع لي كوبل ولا الاعصاب ولا داكشي كامل، انا عندي نوبه في الشهر كون سي تري سامبل. ملي تيكونوا فيا لي غير ما كتكونش عندي الكانه، ولا ملي تيكونوا غادي يجيوني سي ميم با فيا، ما كانش كتكون عندي الكانه. الصبر ما تيكونش كاين، و جو بونس غادي تكونوا كاملين بحال هكاك. كنا شحال هادي فوق ما تكون لا بيريود دي ريغل، فوق ما ليله ومهدي غيدابزوا دائما. كل دبزه كتجي في ليله غيكون فيها لي غير. واحد الوقيته اون سي روندو كونط، عرفنا قلنا واو واش حنا دائما كندابزوا في هاد الوقيته هادي. اي دوكو حدا ملي قربات تجي وقيته ديال لي غير غادي نبقى انا غنقول اوكي ليلى دات شي حاجه، صافي ليلى بردت، صافي ليلى راكي عارفه سكي يغيب. سبحان الله العظيم سيكو في ديك الوقيته حنايا تيكونوا عندنا نتاع لي زورمون كيتفرزوا في الكور ديالنا باش كنوليو شويه معصبين. اي بان سي لا ميم شوز كتوقع عند الراجل، حتى هما عندهم دي زورمون اللي كيتفرزوا في ديك الوقيته اللي كيخليوهم حتى هما شويه شاعلين. دوكو هما شاعلين وحنايا شاعلين، سا مارش با. مي كون تو كونسيون ملي كتعرف انه شنو غيوقع لك، دونك واخا كتشوفي شي حاجه ما عجباتكش ولا اون ريفليكسيون ممكن تكون شي حاجه عاديه كتكوني مدوزاها الشهر كامل، كتجي ديك النهار وكتحبسي فيها. دونك خاصك غير تعرفي شنو هو لو بروبليم وكتاليمينيه. كاين شي حوايج كتو با اليميني مي كديرهم دو كوتي، كنقول اوكي ليلى عرفت راسي حسيت بها طلعت، صافي دابا ليلى غادي تبرد. فوالا حالة التنفيس هكا. وهادشي كامل باش نقول لكم بانه لي بروبليم في لو كوبل راه ما دو كاينين، راه ما كاينه حتى دار ما خطاها مشاكل، راه غير كل واحد وشد على بابو وما كيبغيش يبارطاجي. اي دونك اون سيتوياسيون ستابل سون بروبليم بحال اللي وحده سولتني تاع كومون افوار هاد لا سيتوياسيون هادي، راه ما كايناش. راه يمكن لك دابزي على لا بواطه تاغتين تاع علاش درتي مطيشه وما درتيش الخيار، فهمتي؟ مي المهم الحمد لله ملي تيكونوا غير هاد الدبازات غير هاد لي فيتيليتي بحال هكا سي با غراف، ما يكونوش دبازات واحد اخرين. وهنا غادي يجي السؤال تاع الوحده اللي قالت لي شنو هي الحاجه اللي ما نقدرش عليها. دونك جو بونس غيكون بحال العيالات كاملين لا جوج حاجات، عرفتي ملي قلتها وانا جاوني جوج حاجات بالي. مي فريمون اللي ما نقدش عليها واللي ما نصبرش عليها هي الخيانه الزوجيه، لانفيديليتي، سا جو توليري با. شحال هادي كنت كنقول، ما عرفتش واش فايت لي بارطاجيت معكم ولا لا، كنت كنقول ولا انا مشكل، كنت كنقول لكم انا مسمومه تاع العين بالعين والسن بالسن والبادئ اظلم. اي لا جو مي دي tu m'as trompé je te trompe. مي لقيت راسي ملي كنت كنقولها دابا افيك دو ريكول في 31 عام، كنقول انا غادي نحط راسي في واحد البلاصه منحطه، علاش انا غنهبط براسي؟
لا pour lui faire goûter داكشي انا اللي عشتو. non je vais pas lui faire goûter la même chose. غادي نخليه tout simplement، غادي نربيه على داكشي اللي دار. donc ça pour moi c'est une chose اللي ما نقدش نصبر عليها. et le deuxième point هو انه يكون سقرام. اوكي جو بو كومبروندر انه دون لا في ما خاصناش نصرفوا الفلوس بزاف، ما خاصناش ندوا فير دي ايكونومي، نخبعوا دوير الزمان ايتو، مي منين نشوفوا انه فهمتي تكون هاد التقريب تكون علينا كاملين. اوكي مي منين نشوفك انت كدير راسك كتمشي تشري الحوايج كدير هذا كدير هذا وانا نقول لك عطيني وتقول لي لا، هذه اوسي ما نقدش عليها. دونك فريمون هادو دو بوين. اي هنا فين كتجي لو فيت انني كنقول للمراه خاصها تكون انديبوندونط، خاصها انها تقرا وتخدم. ما كتبش انها كملات قرايتها سي با غاف، تقلب على خدمه بلو نيفو ديالها، دير شي حاجه اللي هي كتعجبها باش ما تكونش عطاله على شي واحد. وهنايا عاوتاني دابا غادي نجيو لواحد الموضوع اللي سولتيوني بزاف، هو لا بيل فامي. بيل فامي بيل فامي كيفاش دير الا كنتي ما كتقبضش زعما بغيتي تقبض تقارك وهما ما بغاوش، كيف شنو خاصك دير، المهم بزاف. الحمد لله زعما سوي زعما سي ربي كيبغيني ما طيح زعما في اون فامي كي ايمونط. دونك كو سو سوا مون بو بير ما بيل مير ما بيل سور فريمون الناس ظريفين وكاملين حنا دايرين بحال ماشي حنا كاملين دايرين بحال هكا ظريفين، مي اون اي لو جونغ كو سو سوا انا ولا هما سي لو جونغ اللي كل واحد قاب تقارو. سيتادير تقاري صافي با دير انني ما غاديش نمشي عندهم ولا هذاك، مي سي ديك خطبات بزاف، ديك التليفونات بزاف، ديك تعيطي وتجمعي في هذا وديري مع هذا. نو صافي كنعيط بحال دابا غادي نهضر غادي تشوفوا غادي نبقى عاد كي غندير نفسكم. مي ابتكارك صافي دير تبقاي معززه مكرمه، ما تدخليش في شي حوايج ما خاصكش تدخلي فيهم. ولو بوين اسونسيال اللي تقولي مع راسك وتقولي بان هذاك ولدهم، دونك حتى هي يماه حتى هو باه كبروه ورباوه ووصلوه داكشي اللي وصلوه. دونك ماشي انا غادي نجي غنزول لهم ديك الولد ميديهم. نو اللي كنتي كديروا مع تي بارون قبل ما تعرفني زيد كمل عليه وانا نزيد نشجعك تزيد دير معاهم. فهمتيني شنو بغيت نوصل؟ سو با لو جونغ اي جو سوي كونتر توت لي فام اللي كينوضوا الرجال على والديهم، ينوضوهم على خوتهم. جو سوي با كوم سا. كيف ما انا ما نبغيش واحد يدير مع والديا، كيف ما انا جو مي بارون تعبوا عليا وداروا عليا خاصهم الاحترام، اي بان دو لوتر كوتي باغي. سي كتوقع كيطيحوا الناس في دي بيل فامي اللي ما تيكونوش المهم جو جي با دير ما تيكونوش مزيان لان كلها والظروف ديالو داكشي كامل، مي ما كتكونوش غاديين على نفس الطريق. تنقول بحال دابا ديك لا بيرسون ديري اللي عليك، ماشي ملي جيت نعسي تقولي انا بعدا درت اللي عليا، هما عاملوني خايب ولا داروا لي شي حاجه خايبه سي با غاف. المهم انا درت اللي عليا، راجلي كيشوفني شنو كندير اي سي. هنا غادي تقولوا لي ايوا الراجل الا كان ما كيشوف داكشي اللي كديري مع عائلته، نقول لك سي با غاف. المهم انت تكوني مرتاحه ما بينك وبين راسك. نقطه واحده اخرى وغنحاول نخلي هاد لا فيديو دي تكون قصيره وخفيفه ظريفه، هي لو بارطاج ديال لي تاش في لو كوبل ولا كومون اريفي ولا كيفاش تقولها راجل وكيفاش دير. انا ليلى جي كراكي واحد النهار وصافي قلت اوكي سي با معناتني ما كنتش قاده نقولها له، مي تربينا بواحد لا مونطاليتي نتاع المراه هي اللي كدير كلشي. انا ماما كانت خدامه، هي اللي غادي طيب، هي اللي غادير لي توجد، هي اللي غادينا وتجيبنا، هي اللي كدير لي كورس، هي اللي كدير كلشي. مي فريمون كون جو دي كلشي راه كلشي. بابا سي الخدمه ديال الزنقه غادي يدخل غادي يجلس غير الطبله خاصها تكون محطوطه مع الوحده ولا الوحده ونص، المهم اون اور بريسيز اللي خاص تكون الطبله. دونك كبرنا في هاد لا مونطاليتي هادي. ملي تزوجت كنت ما خداماش، كنت جالسه في الدار، كانت انا صغيره، يافي دي طاش اللي كنت كنديرهم عادي، ما كنفكرش انني علاش انا اللي خاصني نديرهم، علاش ماشي بجوج بينا خرجنا درنا لي كورس ودخلنا وانت غتكون جلستي في الصالون انا مشيت نجمع لي كورس. فهمتي كانت كتجيني عاديه. مي ملي بديت كنزيد نكبر شويه ولي مونطاليتي كيتبدلوا عاوتاني، كتشوفوا دابا لا فيزيون ما بقاش ديك لا فام بوحدها اللي خاصها تبقى في الكوزينه وفي الدار داكشي، ولاو لي طاش بارطاجي. تاتينا لا فاصون باش كتفكري كتبدل. سورتو ما كنت رجعت وليت خدامه، ما بقاش عندي ان بيبي ولا عندي ولاو عندي دو زونفون. دونك واحد النهار قلت له ايكوت، قلت له جو سي بلو جاريف بلو، قلت له قبط عليا غير حويجه اي سي كوم سا. اي دابا دون لو كو سي تري سامبل، انا كندير هاد الحاجه يعني صافي هو غادي يمشي يدير هاد الحاجه، باسكو اون فان دو كونت حنا لاش كنديروا هادشي هذا كامل لولادنا بور لور بيان في. الا غنجي ندير الحاجه وغنبقى انا معصبه عليها ومستريسي عليها وفوالا وواحد اخر ما يديرهاش، نو اون بريفير بارطاجي. ديك لاطاش اللي غدوزي فيها ساعه راك غدوزي فيها غير نص ساعه، وديك نص ساعه اللي غادي تبقى
راه سي دو مومون اللي غدوزي انتي وراجلك ولا انت ومراتك غدوزوهم انصومبل. دونك جيسبر انني كنت جاوبت على كيلكوزون دو فو كيسيون. نعاودو نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده بموضوع جديد. جو في دو غرو بيزو وما تنساوش تتبعوني في انستغرام وتبارطاجيو معايا الراي ديالكم على هاد النقط كاملين اللي قلت، وإلا كنتو باقي ما تابونيتيو تابوناو. سلامه.